أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالتدبر في آيات الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أيها الإخوة المؤمنون، خلق الله عز وجل السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام، وخلق الشمس والقمر وأجرى الزمان، وخلق الليل والنهار وهما يتعاقبان ويختلفان. وجعل الله عز وجل الأرض تدور على فصول 4 باختلاف منازل الشمس، وهذه الفصول 4 هي الصيف والخريف والربيع والشتاء. ففي كل فصل من فصول السنة موعظة وذكرى، وفي كل يوم من أيام الفصل نصيحة وعبرة. ولما كان فصل الشتاء هو أشد الفصول ببرده وبزمهريره وبثلوجه، كان له من الأهمية التي لا تجهل
تشهد ولا تنكر. وقد ورد ذكر الشتاء في القرآن الكريم في موضع واحد، وذلك أن هناك رحلتين للعرب، رحلة في الشتاء إلى اليمن، ورحلة في الصيف إلى الشام. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى هذا في قوله وفي سورة قريش، قال تعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أيها الإخوة المؤمنون، إن هناك أزمنة وهناك أمكنة تذكرنا بنعيم الجنة، وكذلك أزمنة وأمكنة في الدنيا تذكرنا بنار جهنم. ففصل الشتاء يذكرنا بزمهرير جهنم. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أنواعا من العذاب، ومنها الحميم والغساق. فالحميم هو الماء الحار الذي قد بلغ في حرارته إلى منتهاه، والغساق هو الماء البارد الذي لا يستطاع برده. وقد نفى الله سبحانه وتعالى أصحاب الجنة عن البرد والحر فقال: لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، أي لا يجدون في الجنة بردا مزعجا ولا حرا مؤلما ومؤذيا. ومن أعظم ما يذكرنا بنار جهنم النار التي نستعملها صباح مساء ليل نهار. هذه النار نار بني آدم الذي يوقدونها جزء من 70 جزءا من نار جهنم. قال الله سبحانه وتعالى: نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين، أي نحن نذكركم بهذه النار التي هي أكبر، التي هي جزء من نار جهنم، وهي ليتعظ بها المؤمنون. وهذه النار هي متاع ونفع للمسافرين. وقد روى الإمام البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتكت النار إلى ربها فقالت النار: يا ربي أكل بعضي بعضا، فجعل الله عز وجل لها نفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فأشد ما تجدون من الحرارة وأشد ما تجدون من الزمهرير بسبب ذلك. أيها الإخوة المؤمنون، إن فصل الشتاء له أحكام وآداب. هناك أحكام تتعلق بالطهارة، وهناك أحكام تتعلق بالصلاة. أما الأحكام التي تتعلق بالطهارة فهي إكمال الوضوء وإتمام الوضوء وإفاضة الماء على جميع الأعضاء في موسم الشتاء. وقد يتساهل بعض الناس إذا كان الماء باردا على إمرار الوضوء، فالله سبحانه وتعالى حذر من ذلك. ومن أحكام الشتاء التي تتعلق بالوضوء المسح على الخفين للمقيم يوم وليلة، وللمسافر 3 أيام ولياليها، وكذلك التيمم للشيخ العجوز وللمريض المرهق وأمثال ذلك من الرجال. وهناك أحكام تتعلق بالصلوات، ومنها المحافظة على صلاة الفجر في المساجد في موسم الشتاء، ذلك لأن هذا الوقت أي وقت الفجر هو لذة النوم، والقيام أشد وأشق على النفس، والنفس إنها تألف الفراش الناعم. بسبب ذلك كل من جعل الاهتمام بهذه الأعمال في فصل الشتاء جعل الله عز وجل عمله كملازمة الثغور في الجهاد في سبيل الله. وقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا أدلكم ما يمحو الله عز وجل به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا
إن هذا الفصل ليله يكون طويلا ونهاره يكون قصيرا، فيسهل على المؤمن أن يصوم في النهار ويسهل على المؤمن أن يقوم في الليل. فليحرص المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها على الأقل على صيام يوم الخميس ويوم الاثنين وعلى صيام أيام البيض. وكذلك لا بد ويجب أيضا ويسن للمؤمنين جميعا أن يكونوا مواظبين على أداء الصلوات في الليل، ذلك لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: أفضل الصلاة بعد الفريضة الصلاة في الليل، أي قيام الليل. وقد قال النبي، قد كان من دأب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه إذا كان هناك يوم حار فكان يقول: اللهم أجرني من نار جهنم. وإذا كان هناك يوم بارد شديد البرودة فكان يقول: اللهم أجرني من زمهرير جهنم. وزمهرير جهنم بيت يلقى فيه الكافر فيتميز من شدة برده. أعاذنا الله وإياكم من هذا الجحيم. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قام عساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى أمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم.
عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.